وان الحاجه الثانيه الصوت نغيره. انا الحقيقه كنت انا والزميله هناء سمري قاعدين، ولما دخلت لنا نجاة فعرفت ان قلت لهم لا يا جماعه ما ينفعش، يعني لازم. قالوا لا معلش لان في مخاوف، ولو حضراتكم فاكرين كانت بدايات الفوضى، كانت الفوضى بقى والشرطه المصريه حصل اللي حصل والحرايق والحاجات دي كلها. طلعت نجاة عبد الرحمن، والحقيقه يعني هي يعني لم تسئ لاي حد. الست طلعت قالت ان انا سافرت، ولما سافرت وشفت العك اللي حاصل والتآمر وحرب اللا عنف بتاع جين شارب، الكتاب اللي هم درسوه اللي هو قرآن بتاعهم والدستور بتاعهم، الست راحت لكل جهات الدولة، راحت لكل جهات الدولة وراحت لأمن الدولة، قالت لهم أنا سافرت بره وأنا اتمرنت وأنا عملت، وادي الورق وادي الحاجات وادي الفلوس الصربي كمان اللي أنا خدتها، اتفضلوا. الراجل اللي في أمن الدولة قال لها متشكرين ويا رب مصر كلها تبقى زيك وخلاص انسي المسألة، المسألة احنا هنتناولها. طبعا هي ازاي تطلع تقول أمن الدولة؟ قالت أمن الدولة بقينا مخبرين وبقى أمنجية وبقينا. خلصت نجاة عبد الرحمن، وأنا أتذكر أنا والزميلة هناء السمري كناش لسه نعرف نجاة أكتر من مرة قبل ما تدخل، أنا متذكر ده. قلت لها نجاة من فضلك اتق الله، تقولي المعلومات صحيح، انا ما قريتش الحاجات كلها من فضلك، لان احنا كنا بنشتغل 10 و12 ساعه، وقعدت اقول لها اكتر من مره اتقي الله يا نجاة، لان انا الحقيقه كانت معلومات بالنسبه لي صادمه، لحد ما فاجئتني بكارثه ان كل اللي قالته اكتر شويه تاني، كل اللي قالته اكتر شويه نشرته في جريده 24 ساعه، ورئيس تحرير الجريده السيد سمير رجب بخط ايده واخدها منشتات وخمس ست صفحات على مدى كبير جدا. وان بعض المواقع المحترمه زي اليوم السابع وبعض الحاجات خدت الكلام بتاعهم منشور، يعني الكلام اللي هي قالته ما كانش جديد وقتها، ده هي نشره كل الكلام ده واكتر بالتفصيل. طلعت والدنيا اتقلبت واتحطينا في القايمه السوداء وبقينا خونه وبقينا عملاء وبقينا الناس تطاردنا وقضايا تترفع، وهي رايحه النيابه وجايه من النيابه بتهم كتيره جدا، اهمها انها الحوار ده كان تحريض على موقعة الجمل. موقعة الجمل كانت الساعه 12 من 12 ل 2 ل 3، هي طلعت معانا الساعه 8 بالليل، لحد ما راحت. والقضاء المصري العظيم والنيابه العظيمه الاول عملوها بجفاء شديد جدا، وبعدها تقاطع حضرتك لا ما انا هخلص كويس. واخليكي تتكلمي كده. كانوا مستغربين اللي هي بتقوله تأثرا بالرأي العام. لما بدأت توريهم الحاجات بدأت الأوضة بتاعت التحقيق تتملي بوكلاء نيابة، وبدأت الحقيقة شوية بشوية تظهر. نجاة عبد الرحمن واحدة مصرية دفعت الثمن غالي جدا جدا من حاجات كتيرة جدا، من عمرها ومن حياتها ومن فلوسها ومن مستقبلها ومن حاجات كتيرة جدا. وعندما عرضت على نجاة عبد الرحمن، والكلام ده قاله لي أنا شخصيا الفريق سامي عنان في حضور المشير طنطاوي، وقاله لي السيد حسن الرويني وهي ما تعرفش الكلام ده، احنا عرضنا عليها مبالغ قد كده وهي رفضت. وكل مكان ذهبت فيه نجاة عبد الرحمن حتى في اللقاءات تيجي القناة تديها مبلغ ولا حاجة ترفض مبالغ لأن السيد سمير رجب رفضها وما أصبحتش أي حتة في مصر بتشغلها، وظلت يعني عفيفة النفس ترفض أي شيء، لأنها قالت إن أنا كنت بعمل ده طبيعي جدا، أي مواطنة مصرية كانت تعمل ده. كانت حاضرة في ميدان التحرير من اللحظة الأولى وشافت حاجات كثيرة جدا، ودي هتبقى مفاجآت. أنا بعتذر جدا، أنا أطلت في المقدمة بس عشان أشرح لكم ظروف. الحاجة الأخيرة اللي عايز أقولها لحضراتكم، في خلال ال5 سنين دي ناس كثيرة جدا طلبوا مني إن أنا أستضيف نجاة عبد الرحمن، ناس كثيرة جدا، وانا كنت ارفض وهي كمان كانت ترفض، لان يعني ممكن يبقى الكلام يبقى الحقيقه مش ما هو بندافع عن بعض او كده، وكنت برفض المساله دي. انما بعد ما الكلام اللي قلناه وقتها كان بفلوس اصبح دلوقتي مجانا ان كل الناس بتقوله واصبح معلوما للناس كلها، انا بستضيف نجاة عبد الرحمن. شرفتيني. اهلا بحضرتك يا استاذ سعيد، شرف ليا.
فاكره النهارده زي النهارده؟ فاكره النهارده، يوم ما اقدرش انساه، 5 سنين من عمري بجد، يعني ذكرى اكتر من مؤلمه، يعني ذكريات بصراحه. قولي لي انت جيتي ازاي بقى الحكايه؟ اللي قولي للناس. حصل سبب ما انا لما جيت قناه المحور يوم 31 يناير، كان عماد الدين أديب موجود مع معتز الدمرداش في برنامج 90 دقيقة، بيحكي بيقول الجارديان نشرت ان هم دربوا مجموعه من الشباب المصري